مسيطرة، همشتك مسطرة. خليكي لو شفت بشارع بنت تبص لورا، أيوة أنا مسيطرة يا حتة سكرة. الله شو أجملنا. يلا يا روز جاوبيني على السؤال. 2 ضرب 3. المكياج والأناقة. روز. وبس. روز. نعم أستاذة. أنت سمعتي شو أنا سألتك؟ سمعت كويس. شو هي الأناقة والجمال؟ أجاوب. أستاذي أنا، أستاذي أنا، يا أنا أستاذي أنا. يلا يا ريم جاوبي على السؤال. اختارت ريم. أستاذي بدي روح الحمام. طيب يا روز يلا روح الحمام. شكرا. أستاذي بدي أروح أشرب مي. طيب يا روز يلا بسرعة. حاضر. أستاذي بدي أكلم ماما، نادتنا. يلا يا روز بسرعة، تراك أزعجتينا اليوم. طيب طيب. أستاذي متى بتخلص الحصة؟ أنت يا روز ضيعتي وقت الحصة كله بطلباتك واستئذاناتك. خلاص خلصت الحصة. ياي، ندخل على الحصة الثانية. هذا أحسن. يلا يا روز جاوب. 2 ضرب 2. سهل. 100. نعم. 100. روز أنت معاي بالحصة؟ أكيد معاك. طيب 3 ضرب 1. 30. روز أنت متأكدة كنتي منتبهة معانا بالدرس؟ أكيد. أكيد الأستاذة حتحط لي صح، لأنه عم تفكر إنه كيف أنا عرفت، لأنه كل مرة ما بعرف بس هالمرة عرفت. سكر المايك. يلا يا روز سمعي لنا أنشودة الجدة. يا رب ما حفظت، شو بدي أسوي؟ فكرة فكرة فكرة. أه تا ب ه ح ي ر ي ج نور ي خ نين نور ها تا. الأستاذة ما تختارنا يا رب، الأستاذة ما تختارنا يا رب، الأستاذة ما تختارنا. لا أنا رافعة إيدي رح نزلع. يلا يا روز جاوبينا على السؤال، ما هو سبب حدوث الزلزال؟ ماما ماما شو هو؟ بسبب تحرك الصفائح. بسبب تحرك الصفائح. شاطرة يا روز، أحسنتي. برجر تعالي، وينك يا برجر؟ تعالي ماما، هيا البرجر تعالي جيبيه. يا روز انت فاتحة المايك؟ يا روز شو هذا الإزعاج عندك؟ برجر برجر يا ماما برجر. روز انت سامعتيني؟ I'm sorry teacher. يا ربي. متى آخر مرة؟ يا روز انت معانا؟ ايه ايه استاذة. يلا جاوبيني على هذا السؤال، ما هي الحيوانات اللافقارية؟ نعم استاذة، شو قلتي استاذة؟ ما هي الحيوانات نعم اللافقار؟ شو؟ نعم. ما هي الحيوانات اللافقارية؟ الفراشة والصرصور. شاطرة يا روز، أحسنتي. يا روز يلا قومي بدي نظف. شوي ماما، شوي شوي بس أشيل التابلت. نعم أستاذة، ماما شوي. خلص هلا اتركي هذا، يلا بسرعة قومي نظفي معي، قومي شيلي هدول، يلا روز. أستاذة، يا الله ماما. يلا روز قومي شيلي ماما هدول. طلعتنا من الحصة. خلص يلا قومي شيلي هدول بسرعة، خلينا نرتب ونشتغل بسرعة. رايحة على غرفة، okay؟ شيلي هدول يلا قومي بسرعة بدنا نرتب، يلا. عندي مدرسة. روز شو عم بحكي أنا؟ خلاص يلا. طبعا ادخل بس المنصة. روز خلص قومي اشتغلي معي، يلا بسرعة بدنا نخلص. طيب. روز 3 ضرب 5. ما عندي ما. روز. نعم. 3 ضرب 5. 5. روز انت بشو ملتهية؟ ملتهية بالدراسة. روز ليش ما عم بتجاوبي كويس؟ أستاذة هو صح. روز انت عم تاكلي؟ البسكوتة قالت لي. يلا نزل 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 نزل. طبعا جايز قررنا نغير المفارش. طبعا هي روز يعني اختارت. يا روز انت سامعتينا؟ يعني عليها. يا روز. فانا ما كنت رضيانة روز، بس كانوا من اختيار نور وروز. روز انت موجودة بالدرس يا روز؟ ايه استاذة موجودة موجودة. انا اغير لهم المفارش ونسوي لها مفاجأة لنور. هلا انا هدول انا اللي اخترت لهم يا روز. شو رايكم بالالوان؟ ليش ما عم بتشاركي بالحصة يا روز؟ مو استاذة قبل شوي قلتي انه اذا نحن موجودين او لا؟ بس انت ما عم بتشاركي معي بالدرس. لا بشارك يا استاذة كثير. طيب شو كنت عم بحكي قبل شوي؟ رح نغير غرفتنا. روز، روز. نعم يا استاذة. انت ابدا مانك معايا بالدرس ولا بالحصة. اسف استاذة، بكرة بتلاقيني مشاركة معاك، هذا لو حصل.